بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله آية اليوم تتحدث عن استجابة الله لحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم في أمر تحويل القبلة وإعلانه سبحانه عن هذه القبلة. فقال تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. كما يقول الإمام القرطبي رحمه الله: وهذه الآية متقدمة في النزول على قوله تعالى: سيقول السفهاء من الناس. نفس الكلام قاله الإمام البغوي، قال: وهذه الآية وإن كانت متأخرة في النزول إلا أنها متقدمة في المعنى. لماذا؟ قال: لأنها رأس القصة، دي أساس القصة كلها. إيه أساس القصة ورأس القصة؟ تقلب وجهك في السماء، تطلع الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم إلى تغيير القبلة دون أن يصرح بدعاء، يعني ما دعا ولا سأل، تأدبا مع ربه صلى الله عليه وسلم وتحرجا أن يقدم بين يدي ربه أو أن يقترح على ربه شيئا. فكان صلى الله عليه وسلم فقط يعني يقلب بصره في السماء، يعني ينظر إلى السماء ولا يتكلم. يبقى دي أصل القصة. فطبعا فربنا استجاب له ونزل هذه الآية ويتكلم بقى يعني عما يحدث من اليهود كما قلنا والمنافقين من حملة التشكيك. إنما دي أصل القصة. إيه أصل القصة؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتطلع ويهوى بقلبه أن تتحول القبلة. لماذا كان صلى الله عليه وسلم يهوى أن تتحول القبلة إلى الكعبة؟ ذكر المفسرون ثلاثة أسباب. السبب الأول طبعا إن الكعبة يعني كانت قبلة العرب، فأراد أن يتألفهم صلى الله عليه وسلم. يعني إيه يتألفهم؟ يعني أن يستميل قلوبهم، لأن الكعبة يعني مثار فخرهم ويعني وطوافهم. فكون النبي صلى الله عليه وسلم يتوجه إلى الكعبة يبقى فهذا نوع من ترقيق لقلوب العرب ودعوتهم واستمالتهم إلى الإسلام. قيل أيضا لأنها كانت قبلة أبيه إبراهيم عليه السلام، وهو يعني أبو الأنبياء والجد أو المجمع أو النبي المجمع على محبته من قبل الطوائف الثلاث كما قلنا. والمعنى الثالث والأخير في حب أن تتحول القبلة إلى الكعبة المشرفة إنه هو طبعا يعني خروجا من حجة اليهود، لأنهم كانوا يقولون يخالف ديننا ويتبع قبلتنا. يعني فكانوا قاعدين يعني يشككوا في أمر الرسول صلى الله عليه وسلم، ما باله تخالف الدين وتتبع القبلة. فلكل هذه الأسباب كان صلى الله عليه وسلم يشتاق أن يتحول إلى الكعبة، ولكن ما صرح صلى الله عليه وسلم وما دعا بذلك، إلا أنه سبحانه وتعالى بعلمه المحيط يعلم ما في قلب حبيبه صلى الله عليه وسلم، لذا استجاب وأنزل قوله: قد نرى تقلب وجهك في السماء. يعني ايه بقى قد نرى تقلب وجهك في السماء؟ صلى على سيدنا النبي. القاف في اللغه العربيه يعني لو دخلت يعني على الفعل الماضي تفيد التحقيق. يعني ايه التحقيق؟ يعني وقوع الامر بلا خلاف. ولو دخلت على الفعل الماضي تفيد التقليل، يعني يبقى حدوث الشيء امر قليل.
هنا قد نرى مع ان الفعل في ظاهر المضارع الا انه معناه الايه؟ الماضي، لان قد نرى معناها يعني ايه؟ راينا يعني فربنا لما بنزل الايه بيحكي له بيقول له احنا راينا وشفنا وعرفنا تقلب وجهك في السماء، يبقى قد نرى. التقلب اللي هو التغير والتحول، والوجه المقصود به البصر، يعني هو يعني تحول بصرك في السماء، يعني انت كنت بتبص للسماء على طول، ولكن عبر بالوجه طبعا لان الوجه ده اشرف الاعضاء، ولانه المستعمل في الرغائب، في طلب الرغائب. العلماء بيقولوا ان قد تفيد كثره الرؤيه، يعني لما العلماء بيقول لك لما تسمع قول قد نرى تقلب وجهك يبقى افاد هذا التعبير كثره الرؤيه من الله سبحانه وتعالى لحبيبه في تقليب الرؤيه، يعني مش مره واحده ولا اثنين ولا ثلاثه. ولكن الامام ابو حيان قال نعم كان في كثره من النبي صلى الله عليه وسلم في نظره الى السماء لهذا الامر، ولكن ليست مستفاده من قرد. امال جايه الرؤيه منين؟ كثره الرؤيه منين؟ قال كثره الرؤيه مستفاده من متعلق الرؤيه. ايه متعلق الرؤيه في الايه؟ اللي هو تقلب وجهك. فلا يقال في لغه العرب لا يقال قلب وجهه لمن نظر مره واحده، انما لمن نظر ايه؟ مره بعد مره يقال ايه؟ قلب ايه؟ وجهه. فمعنى التقليب يفيد الكثره. فربنا بيقول لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، وشوفوا الرقي بتاع سيدنا النبي مع ربه والادب، ان هو يتطلع بنظره الى السماء دون ان يسال. ما بيسال، ومش مره بقى ولا اثنين، لا ده كتير، اكثر من مره. سواء هو يعني الله يراه من السماء سبحانه وتعالى كما قال بعض العلماء، ولكن المعنى ان هو سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ما تكلم. ودي كانت عادة الأنبياء مع ربهم، يعني سيدنا أيوب مثلا بعد أن ظل في المرض يعني سنين وأعوام، لأنه ما يعني سأل ربه أن يكشف عنه، وإنما قال إيه؟ مسني الضر ما قال فاشفني أو اصرف عني، قال وأنت أرحم الراحمين. يعني سبحان الله. فهي عادة ودي عادة الأولياء والناس اللي لها حال مع ربنا، إن هو ما يسأل. وطبعا الدعاء وأهميته في الإسلام ده أمر لا خلاف عليه، ولكن وصلوا لمرحلة من التسليم والرضا لقضاء الله ما بيتكلموا معاه. فشوف الآية بتقول سيدك النبي صلى الله عليه وسلم كان ينظر ببصره إلى السماء ولا يتكلم تأدبا مع ربه، فنزل الأمر قد نرى تقلب وجهك ايه؟ في السماء. طب ليه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم خاصة يعني السماء بالنظر إليها؟ قالوا أولا لأن السماء ديت جهة نزول الرحمات، سواء كانت رحمات مادية زي المطر وغيره بينزل من السماء والمطر صاير الخير، أو كان يتوقع نزول سيدنا جبريل عليه السلام بالوحي. فالوحي هينزل منين؟ سيدنا جبريل من السماء، فهو يعني مشتاق ومتطلع ومنتظر، لأنه يعلم أن الله سبحانه وتعالى لا يخيب له رجاء ولا يرفض له طلبا، حتى وإن كان الطلب بالنظر إلى السماء. فيفضل سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم منتظر ويبص للسماء، سيدنا جبريل نازل ولا مش نازل؟ سيدنا جبريل نازل ولا مش نازل؟ فسبحان الله فنزلت فعلا الآية قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، يعني تحبها وتهواها. ليه؟ لاشتمالها على المصالح الدين اللي احنا قلنا عليه. هيقضي على ذريعة اليهود، خلاص ما عادش بيتجه إلى قبلتهم. هيستميل العرب معاه ان خلاص ده قبلة أبيهم إبراهيم وبيتهم الأساسي، فخلاص يبقى حقق أكثر من فائدة في هذا الأمر. ولاحظ ان ربنا أعطاه الوعد قبل الأمر، فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك. فهنا في وعد الأول وبعدين أمر، جاء بالوعد قبل الأمر حتى تتوالى السرور والفرحة. يعني احنا استجبنا لك هو أمنيتك وحققنا لك ما تريد،
ووعدناك فلنولينك وعده فلنولينك قبلة ترضاها ايه؟ فول وجهك شطر المسجد الحرام. الشطر طبعا يراد به النصف في لغة العرب، والشطر يراد به الجهة، وعلى هذا كان الخلاف في هذه الآية. يعني ايه فول وجهك ايه؟ شطر المسجد الحرام والمراد بها الكعبة. يعني ايه فول وجهك شطر الكعبة؟ خلاف بين أهل العلم، فبعضهم قال المراد الشطر، ولكن الرأي الراجح المراد الناحية. فول وجهك شطر المسجد الحرام يعني ناحية الكعبة. ايه الفارق؟ قال لك لا، ده الفارق كبير. لما نقول فول وجهك يعني ناحية الكعبة، يبقى هذا دليل على أن المراد استقبال جهة الكعبة لا عين الكعبة. صلي بقى على سيدنا النبي. احنا عندنا شرط من شروط صحة الصلاة اللي هو استقبال القبلة. يبقى زي ما احنا قلنا زي بدل فولوا وجوهكم، فول وجهك، فأينما تولوا فثم وجه. الآيات اللي نزلت بوجوب استقبال الايه؟ القبلة. ما ينفع ان انت تستقبل القبلة. ولكن السؤال بقى اللي هي الكعبة، يعني هل لابد ان نستقبل عين الكعبة ولا جهة الكعبة؟ طبعا لمن يراها عين الكعبة. خلاص احنا بنتكلم في البعيد عن الكعبة. هل لا بد وأن يستقبل عين الكعبة ولا جهة الكعبة؟ الشافعية قالوا لا بد وأن يستقبل عين الكعبة، رأيهم كده. وجابوا أحاديث سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لما صلى الكعبة وقال هذه هي القبلة أمام الكعبة، وقال له كده حدد العين ديت الكعبة هي القبلة. ولكن رأي الجمهور أنه يجب على المصلي أن يستقبل إيه؟ جهة الكعبة. واستدلوا بالإيه؟ بالآية دي. طب ربنا بيقول لسيدنا النبي فول وجهك إيه؟ شطر المسجد الحرام، يعني ناحية المسجد الحرام. حتى في قراءة لابن مسعود فول وجهك تلقاءه. يعني إيه تلقاءه؟ يعني ناحيته وجهته. وفي حديث سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول ايه؟ رواه الترمذي ما بين المشرق والمغرب قبلة. يعني ايه ما بين المشرق والمغرب قبلة؟ يعني تحديد القبلة يعني مرتبط بين المشرق والمغرب. العلماء اختلفوا في الحديث، هل هو يعني في كل البلدان ولا خاص به المدينة المشرفة؟ فبعضهم قال دي خاص بقبلة المدينة المشرفة، يعني اللي هم واخدين ناحية المدينة المنورة برسول الله صلى الله عليه وسلم، يبقى ما بين المشرق والمغرب. والعكس ما بين الشمال والايه؟ والجنوب. يعني ايه ما بين المشرق والمغرب او ما بين الشمال والجنوب؟ يعني معناها عدم إصابة الكعبة مباشرة، وإنما تكون جهة الايه؟ الكعبة. واحد يقول لك يعني ايه ثمرة الخلاف؟ عين الكعبة ولا ناحية الكعبة؟ قال لك ثمرة الخلاف ده مهمة جدا، لأنها في الانحراف والتيامن أو التياسر عن الكعبة. لما تروح يمين ولا شمال اللي هو الانحراف. قال لك لو المعنى جهة الكعبة يبقى الانحراف ماله؟ لا يضر. ليه لا يضر؟ لأن احنا بنقول لك خلي وجهك في جهة الكعبة. فطبيعي انت لما تقف وتحول مثلا يعني من المشرق للمغرب اهو تبص كده يبقى هي دي القبلة. الآية دي بترد على الشباب اللي هو برضه ايه؟ هو عنده حب للدين زي ما احنا قلنا وورع وكل شيء، ولكن عنده مش تشدد، هو مزيد من الدقة. فربما مزيد الدقة يؤدي إلى تشدد. هو لا يقصد التشدد ربما في حتة البوصلة في تحديد قبلة الايه؟ الصلاة. لو ان الامر مهم جدا بالخطورة دي كان النبي ضبط كل القبل على مسجد البيت الحرام والمدينة المنورة وقال اضبطوا واعملوا. لكن الامر بسيط في الاسلام، وبقول لي فولي وجهك ايه؟ شاطرة ناحيته، روح ناحيته وخلاص. مش شرط اللي انت تبقى 100% تصيب ايه؟ عين الكعبة، لأن الإسلام لو فرض ذلك تبقى في مشقة ولا ما فيش مشقة؟ في مشقة. ولكن الإسلام بطبيعته دين ايه؟ يسر ودين سماحة، زي ما هو ربنا فأينما تولوا ايه؟ فثم وجه الله.
يعني ايه فهو في كل الجهات سبحانه وتعالى، يعني يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فبناء عليه بقى لما تيجي تصلي حدد الجهة، رحت بقى يمين شوية شمال شوية، الأمر إيه؟ يسير ولا تشكك الناس وتقول ده الهد المسجد، ده المسجد البوسطة بتقول ده هو منحرف في 3-4 درجات ولا الأمر إيه في سعة، والأمر بسيط جدا. لأن رأي العلماء إن الاتجاه القبلة لابد وأن نستقبل القبلة، ولكن عين القبلة ولا جهة القبلة؟ جهة القبلة. صلى على سيدنا النبي. يبقى دي أول استفادة فقهية من فولي وجهك شطر المسجد الحرام. الدليل الثاني في الآية للمالكية لما بقول فولي وجهك شطر المسجد الحرام، يعني بص على الكعبة، هذا دليل على أن المصلي لو نظر في صلاته لا ينظر إلى موضع السجود، وإنما ينظر لإيه؟ للكعبة. يعني إيه للكعبة؟ يبقى أمامه. يعني إيه ينظر؟ يبقى لا يرفع رأسه فوق، الناس كده يعني مش عارف يبص على إيه ده طبعا، ولا يخفض رأسه، لأن فيه يعني عدم خشوع، إنما هو إيه؟ يعتدل في نظره ويبص. الله، هقول لك ده في سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم إن النظر إيه؟ موضع الإيه؟ السجود. ما هو إيه؟ هو ماشي وهو خد من الآية فولي وجهك إيه؟ شاطر المسجد، يعني بص ناحية الكعبة. سبحان الله. شوف فاللي أخذ بسنة النبي والحديث عنده صحيح إنه هو موضع السجود، وده رأي الجمهور دول له معاك الدليل. واللي أخذ بالآية اللي أخذ بالآية وقال إيه؟ إن نظر المصلي أمامه لا إلى موضع سجوده، ده عنده دليل. وحتى بعضهم القاضي شريك فصل في الأمر، أو شريك القاضي قال إيه؟ النظر للمصلي وهو واقف، وهو واقف يعني ده موضع سجوده. طب وهو راكع الموضع قدميه. طب وهو ساجد الموضع أنفه. وهو جالس للتشهد موضع حجره. سبحان الله، كلها فرعيات يعني لا تؤثر ايه. المهم الاخلاص وتسليم الامر ايه لله. سبحان الله. بعد ما امر النبي قال له فولي وجهك شطر المسجد الحرام، جاء بالامر مره ثانيه لمين؟ لاتباع سيدنا النبي. قال وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم ايه؟ شطرا. قالوا ليه كرر الامر تاني؟ قالوا احتمال يظن البعض أن هذا الأمر خاص برسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لا، ليس الأمر خاصا بالرسول وإنما هو لمين؟ لأتباعه. قال الله، طب ما هو معروف أن الأمر للنبي في الغالب أمر للأتباع. قال لك بس القضية خطيرة، ده كان أول نسخ في الإسلام اللي هو تحويل القبلة، وكان قضية صعبة وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، فكانوا بيحتاج مزيد من التأكيد. فبعدما أن أمر النبي بالتحول إلى الكعبة كرر الأمر مرة ثانية مين؟ لأتباع سيدنا النبي محمد. قال له حيث ما كنتم فولوا وجوهكم إيه؟ شطر. برضه لأن ممكن البعض يقول لك إيه؟ هو كان في مسجد بني سلمة نزول التحويل كما قال في بعض الروايات، والنبي صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين. على بعض الآراء إن التحويل نزل في الصلاة. في بعض آراء العلماء إن الأمر بتحويل القبلة نزل في الصلاة. فالنبي صلى الله عليه وسلم صلى الركعتين الأولى ناحية بيت المقدس، ولما نزل الأمر بالتحويل تحول في الصلاة في الركعتين الأخرين إلى الكعبة، وتحول المصلون معا حتى صار الرجال خلف النساء والنساء خلف الرجال. فلما ربنا قال وحيث ما كنتم، يعني ليس الأمر خاصا بهذا المسجد، وإنما في أي مكان من بر أو بحر، شرق أو غرب، لابد وأن تتبعوا أمر النبي وتلتزموا بتحويل القبلة. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا. ويبقى كده ربنا سبحانه وتعالى وحد القبلة، وحد قبلة المسلمين كما وحد إلهها، كما وحد حبيبها محمد صلى الله عليه وسلم، وكما وحد قرآنها كتابا واحدا، وحد قبلتها، حتى تفهم معنى الوحدة في الإسلام فلا تختلف ولا تفترق.
ولكن الأمة للأسف نسيت هذه المعاني الوحدة في الإسلام: إله واحد ورسول واحد وقرآن واحد ولغة واحدة، وإذا بها تعيش في غياهب الظلمات والاختلافات. نزل الأمر لله بتحويل القبلة، فماذا كان موقف اليهود وما رأي أهل الكتاب في هذا التحويل؟ هذا ما سنعرفه إن شاء الله غدا. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الله أسأل أن ينفعنا بما سمعت وأن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتنا يوم القيامة، اللهم اشف مرضانا، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. آمين آمين. جزاكم الله خيرا على حسن استماعكم. والله عذرة على الإطالة.